يا مساء السعادة، وخلي السعادة عادة. سعادة ايه ده؟ إسرائيل بتضرب إيران دلوقتي حالا. طيب، طبعا هم مختارين يوم الجمعة عشان كعادتهم الخسة والندالة إن هم يضربوا في يوم زي ده. ما بيفرقش معاهم، ما احنا شايفين إخواتنا في فلسطين عاملين فيهم إيه. طيب، هي إسرائيل بتقول إن هي بتضرب إيه؟ ضربات استباقية. استباقية لإيه؟ عشان البرنامج النووي. بصوا، هو في الاخر ده كله اللي بيتقال واللي بيتعاد واللي بيزداد كلام اونطه. هو مخطط ديني عند الصهاينه بامتياز، من النيل الى الفرات. الجزء بتاع الفرات هم خلاص سيطروا عليه بعد ما سوريا اتحررت. دخلوا بقى هم ايه، خدوا الحته بتاعتهم. ما السقوط الدراماتيكي اللي حصل للأسد، احنا مش مع او ضد، احنا بنتكلم على اوطان وعلى بلاد دلوقتي. فجأة كده هوب وقع، طلع ايه اللي ما يسموش اللي هناك، اللي هم برضو. شوف يا اخي سبحان الله، اللي منظمين القافلة، قافلة الصمود اللي جايينها بكيسين شيبسي وايه وكاميرتين. ده المعلن، لكن اللي في الاتوبيسات واللي جاي معاهم في الاتوبيسات محدش شافه لسه. طب واللي عاملينه تحت في الحدود في الجنوب المفروض ما كانش هيتمسك ولا حد يشوف. فيعمل لك كماشة، يجيب لك من الجنوب أسلحة ويجيب لك الناس بالأعداد الكبيرة دي. تقديرات مختلفة، في بيقولوا 5000 4000 6000 7000. هم عاملينها كرة تلج، كل ما يمشوا يزودوا، وعلى أساس إن هم داخلين إيه داخلين إيه؟ هم داخلين دولة. هم عشان عايشين في أشباه دول مش عارفين يعني إيه دولة. المهم، فإحنا هنخش بقى ونفتح الحدود ونروح هناك إيه ونسقف طب ما هيضربوكم. إيه المقصود من الحركة دي؟ أولا، هم طبعا عايزين يحرجوا الدولة المصرية، بس إحنا كمواطنين وكشعب فاهمين دلوقتي إيه اللي بيحصل، وفاهمين ان المؤامره دي كلها مش هتتنفذ الا لما مصر ايه تسقط، وده بعينهم ان شاء الله، لان مصر موجوده وربنا حافظها من بدايه الخلق الى نهايته. مصر موجوده ليوم الدين ان شاء الله، بحدودها دي وحدودها القديمه كمان هترجع ان شاء الله.